هاي يا ماميز، عاملين ايه؟ كنت شفت ناس كتير قوي بتسأل على التكريع، وانا الصراحة الدكتور كان قال لي فكرة حلوة جدا. اولا ان احنا بعد ان احنا نكرع البيبي اولا مرتين في الرضعة الواحدة، يعني مرة في نص الرضعة ومرة في اخر الرضعة. وكمان نكرعه ازاي؟ بان احنا طبعا بنخبط على ظهره من تحت لفوق، وبعدين لو ما تكرعش بنعمل زي مساج على الظهر كده بشكل دواير. طب ولو ما تكرعش برضو، بعد 5 دقايق ننيمه على ظهره بشكل افقي يعني كده اهو، كأنه نايم على الارض. بطنه وكله كده يبقى نفس المستوى، ظهره كله نفس المستوى. وبعد كام دقيقة كده، وبعد كده نقومه تاني ونخبط تاني ونعمل مساج تاني. ساعتها ان شاء الله التكريع هتطلع بسهولة. ودي فكرة حلوة، وفي النهاية التكريع مهم عشان خاطر الولاد ما يتعبوش من المغص. See you.